بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك وللآخرة خير لك من الأولى والضحى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما السائل فلا تنهر وأما بسم الله الرحمن الرحيم
ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد atau mau ke besok istri kau pernah jaga pasti dari لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صلى